طب اخواتي الدنيا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد ونسخة جديدة، والنسخة دي طرش الطرش كمان. فغياب طويل وجينا. انا عارف ان انا بقالي فترة منزلتش فيديوهات على القيمة، بس معلش. انا كان عندي ظروف، كان عندي امتحانات، بس الحمد لله كل ده يتغير. قول بس انت يا رب. وعايزك تدعيلي قلب اخوك. اول حاجة كده بس شير لايك والاشتراك بتاعك عشان نرجع زي الاول، لان انا قناتي اتدمرت حرفيا بسبب مشاهدات. فانا مش عايز اقول لك ان انا ازاي ان انا مبقتش اصلا عايز ليا نفسي ان انا انزل فيديوهات. ده مش مشكلتنا، اهم حاجه ان انتوا بخير. وبس كده قلب اخوك. يلا بينا على الفيديو. النسخه هتكون بالشكل ده اللي هي دي. تمام، النسخه دي عظمه حرفيا. اول حاجه بس عايز اقول لك حاجه، بالاختراق لو انت عايز المشروع ده وعايز التطبيق ده، لو كنت تخش اتكلمنا على التليجرام وانا هظبط معاك الدنيا، متقلقش بالسعر اللي انت عايزه، الدنيا كلها تمام. التطبيق ده بس اللي عامله تفريح وكده للناس اللي عايزه، ده تطبيق اختراق وكده، بيخترق التطبيقات وكده. تمام زي ما انت شايف كده عامه. طبعا هنا بيظهر الجهاز والحاجات دي كلها، لو انت عايز تفاصيل بالكلام على التليجرام بديك التفاصيل. مش دي مشكلتنا، فكك من التطبيق. عندنا كمان النسخة بالشكل ده. هنبدأ نخش على النسخة تفتح معانا بالشكل ده عندك هنا الشتات، هنا الجروبات، هنا الستيب، عامة هنا المكالمات. طيب احنا لو دخلنا كده عندك اول حاجة كده اضافة اكتر من حساب. عندك هنا لو عايز تنزل ستوري من هنا، وعندك علامة السيرش، وعندك لو عايز تعمل اللي هو قفل النوت عن النسخة وكده. تمام، عندنا التلات نقط بقى. عندنا نيجي عند الاعدادات من تحت خالص، عندك هنا شكل الاعداد بالشكل ده. لو جينا عند الاباوت هيظهر معانا بالشكل ده كده. لا مش ده يا اسطى، الاباوت فوق، مش عارف ايه اللي طلع فوق. عامة اهو، وكل حاجة هناك بيحاول هناك، ولا احنا دخلنا مكان غلط؟ فاول ايه؟ احنا دخلنا مكان صح. مش عارف الاباوت بيدخلنا على البتاع ده، بس قشطة يعني مش هتفرق. عامة النوع ده الاباوت دي شغال نسخة معاك. فاحنا نبدأ نخش على 3 نقط. بعد كده عندنا مسجات لطيفة. تمام، عندنا بعد كده في تحويب. متنساش يا اللايك والاشتراك بتاعك هنضرنا، وادعي اخوك واكتب في كومنت كده كلمة عاش بتفرحنا والله. عندك افتح ويب. تمام، هنا لو عايز تفتح واتساب مثلا كمبيوتر، اعمل بي سي. هنا لو عايز تعمل بي سي وكده. تمام، اعمل روم، رسم نسختك، رقم مش مسيف. عندك بقى رقم مش مسيف. والجمدان لو جينا عند رقم مش مسيف ممكن تكتبها رقم تكلمه عادي. تعالى اوريك مثلا شكل الشات من جوه. ده شكل الشات من جوه، حاجة رايقة كده. تمام، عندنا هنا دي لو ترفع استطلاع رأي، لو هنا ده الأيموجي اهو، حرفيا النسخة شكلها عظمة. عندك هنا دي لو هترفع حاجة، وعندك الريكورد اهو. بس الصلاحيات لا يدخلنا هناك، يلا يدخلنا هناك. لازم مرة فقط ويسجل معانا وكل حاجة. عندك هنا الويب بيبر لو عايز تغير، عندك هنا السيرش. تمام، لو دوسنا على 3 نقط وجينا عند الأخيرة دي، ده لو عايز تعمل باسورد النسخة. لو جينا هنا وجينا مثلا هنا، عامة انا مش عارف انا بعمل ايه، انا بدعك شكل كده بس ايه. احنا لو جينا هنا كده عندك الويل بيبر ايه. تمام، لو عايز تغير النسخة، انا كنت عايز اوريك مميزة بس مش عارف هي راحت فين، او الظاهر مش في النسخة دي، في النسخة التانية اللي انا كنت بعملها. عامة ايه، عشان اتلخبطت وانا تعبان اصلا. بص الساعة كام يا اسطى؟ انا بصور فيديو الساعة 5، فاكيد تعبان وعايز انام، فالدنيا دخلت عند بعض. مش مشكلتنا، احنا هنبدأ بقى عن المميزات. عندك الجمدان، لو جينا دخلنا هنا عندك البرايفسي والبلس. تمام، اخفي انك متصل اصلا، تعطيل علامة الريبلي. تمام، عندك دي بقى كذا شكل اهو يا اسطى. ده اللي هو التخفيض اللي انت متصل بالحاجات دي. احنا اللي اخترعنا المنوعات يا صاحبي، هنا الحاجات دي مالناش دعوة بيها. عندك اخفي مشاهدة الستوري، منع حذف الستوري. تمام، اخفاء زر سرقة الستوري، عرض اكتر من حساب او عرض اكتر من مرة، منع حذف المسجات، عرض الساعتين الزرقاء بعد الرد. لو عايز تعمل باسورد للنسخة. تمام، خلصنا اللي فوق. عندك الكلين كاش، هنا تنظف النسخة اندرويد 10 او اندرويد 11. تعالى بعد كده بقى عندك النسخة الاحداثية والاستعادة، هنا تركب ملف بسرعة قلب اخوك. عندك خاصية الميديا وكده، هنا لو عايز تبعت صورة بجودتها الأصلية. تمام، هنا الفيديوهات ابعت فيديو بجودته الأصلية وكده. وعندك برضو ابعت ساوند 16 ميجا، وابعت والشاشة لما تقفلش لما تسمع ريكورد. يعني لو انت بتسمع ريكورد الشاشة بتاعتك بتقفل، لو فعلت ده مش هتقفل. تمام،
عندنا بعد كده اضافات جامدة. عندك اضافات جامدة، عندك ستايل الخطوط، عندك كذا خط زي ما انت شايف، عربي وانجليزي. عامة هو العربي بيقلب انجليزي والحاجات دي كلها، يعني كذا خط كلهم يعتبر تبع الايفون. وعندك ستايل الصحتين، يعني مثلا ايه، لو جينا اخترنا رقم 4 وجينا مثلا بعتنا مسج هنا زي ما انت شايف كده، شوف هي عملت ايه معانا دلوقتي. او مثلا هات رقم يا عم، رقم هبعت مثلا نقطة. شوف النقطة عملت ازاي. نيجي هنا مثلا تاني، نيجي بعد كده ستايل الصحين، نقدر نجيب رقم 7 مثلا زي ما انت شايف كده، وادي الشكل اتغير اهو. نيجي نجيب مثلا، عايز اجيب شكل جامد كده عشان ايه متقولش ان انا اجيب لك حاجات عبيطة ولا حاجة. فراحت فين اهو. نجيب مثلا رقم 2، اهي يعتبر شباية ايه زي ما انت شايف. وعامة بيغير الصورة والصوت، يعني زي ما انت شايف كده الصورة والصوت بيتغيروا. تمام. يعني شكل الصحتين شكل الصحتين بيتغيروا والصورة بتتغير، فمش هتفرق معانا الحاجات دي، فوقك منها. تعالى بقى عند ستايل الانتري. بص يا اسطى، اول رقم في الباسورد هنبدأ ندوس تثبيت. اول رقم في الباسورد قلب اخوك هيكون 1 0. تمام. تابع بقية الفيديو عشان تعرف تاني رقم اللي هو بتاع المتصل والحاجات دي كلها. مثلا احنا فوقك منها مش هنحتاجها. وعندك ستايل الاسطر، اخترنا مثلا رقم 1. شايف الاسطر بتبقى بالشكل الجراية ده كده. لو جينا مثلا على خصوص اضافات جامدة برضو، اخترنا مثلا رقم 2 بتبقى بالشكل ده كده. تمام. انا عجبني الشكل الاولاني، شوف انت عجبك الشكل هنا واختار الشكل اللي انت عايزه. تمام. تعالى بقى عند الانتر مثلا نختار رقم 2 كده، خافا ان انت متصل وكده. تمام. ده الانتر يوصل اللي هو الشخص بيبان له ازاي ان انت متصل. تمام. يعني مثلا نجيب رقم دي، يعني بص يا اسطى، بس انا عايز ابين لك اه متصل. شايف يا اسطى دي الرسالة اهي زي ما انت شايف كده. انا ممكن ابعت كده زي ما انت شايف، دي شكل الرسالة اهو، هو ده شكل الانتري، الرسالة اللي هتظهر لك بالشكل ده. تمام. او برضو متصل الان والحاجات دي برضو تظهر لك بالشكل هنا اهو، هو ده الانتري، هو الشكل ده. تمام. عرض خلفيات طرش في الواجهة هنا مثلا دي زي ما انت شايف كده، بيظهر خلفية في الواجهة اهي. لو جينا دخلنا عندك خلفية هنا غيرها عن فكرة. تمام. نجيب مثلا رقم دي، طبعا بيخفيها اصلا، طبعا بيخفي الصورة، يبقى في الصورة مفيش غير خلفية واحدة. تمام. عندنا بعد كده اضافات تنبيه، عندك عرض خلفية في البرايفسي. تمام. عندك اضافة الساعة والوقت، انا شكل اضافة الساعة والوقت. عندك هنا ما تهنكش لما تكتب في الانتري. تمام. الانتري يا اسطى ده اللي هو ايه، اللي هو البايو كده عامة يعني. تمام. ده البايو ايه يا اسطى، صلى على النبي. الانتري يا اسطى اللي هو الدايلوج اللي انت بتكتب فيه الحاجات. تمام. ده فصل الشيطان عن الرمات عامة اللي انت قصدت فيها. اضافة الوقت، عرض الوقت الافتراضي، عرض التفاصيل. تمام. هنا عرض الوقت الافتراضي، وعرض معلومات الوقت، عرض مؤقت الرسالة، عرض تاريخ العادي، عرض دقيقة ثواني. ما تفعلش دول لمنع الكراش. تمام. ده ما تفعلش ده كله عشان متعملش كراش معاك النسخة، وافعل حاجات معينة فيها عشان النسخة متعملش معاك كراش. زي ما انت شايف ده شكل الانتري اهو، هو ده الانتري. تمام. نيجي تاني ناخد الوقت، احنا كده خلصنا. ده قلت لك ما تفعلش ده كله، يعني ما تفعلش كل ده عشان ما تاخدش بند عشان ما تفعلش ده كله عشان النسخة متعملش معاك كراش. تمام. زي ما احنا حكينا فصل الشديد عن الجروبات. عندك بص يا قلبي، النسخة دي حرفيا جمدان، يعني نسخة الواتساب ده عظمة. كعرض هيكون اضافة من حساب، عرض هيكون على الطيران، عرض نمك في الواجهة، عرض البايو بتاعك في الواجهة، تعطيل الشتات المخفية، تثبيت اكتر من 3 شتات، اخفاء الشتات المرشفة، عرض اونلاين في الواجهة. ده شكل العرض اونلاين. تمام. اللي بيظهر لك ازاي.
ستوري الانستجرام هنا لو عايز تفعله. اضافات الشات بقى، حط نومك في الانتري هنا، الانتري لو عايز تحط نومك هناك، يعني مثلا كيمو الحاكم. تمام. تعطيل عرض البايو وصحابك في الشات، ده فعلا عشان البايو بتاع صحابك يبقى تحت نومك وكده. تمام. اعرف مين رفعك ادمن ومين نزلك. طبعا قلب اخوك تاني رقمين في الفيديو هيكون 0 و1. تمام. يبقى احنا شرحنا اول رقمين وده تاني رقمين. طبعا الفيديو لو انت مبعتش اول رقمين بعد كده ندوس حسنا، هتلاقي النسخة كده بتستخرج معاك اهي. بعد كده ممكن تدوس تثبيت عادل للنسخة، مفيش اي مشكلة. بس كده يا قلب اخوك، مع السلامة. تأكيد قبل ارسال الستيكر وكده. تمام. عرض ايقونة الادمن فعله، وعرض ايقونة رمز الازمن. ايه الازمن ده؟ قصده الادمن باين يا اسطى، بس هو يعني خطأ املائي. تمام. عرض نفذ المسجات. تمام. فعله عشان تخفي عرض المسجات وكده. تعطيل نقرتين فوق التفاعل، تغيير رمز التفاعل على حسب انت عايز يظهر ازاي. زر اختصار في الشات. تمام. زر كونفين، اختار مكانه فين. هنا بتختار زر عرض الشات، بتختار مكانه فين. تمام. عرض الشات ده اصلا اللي هو بيعرض لك الشتات السريعة وكده في قلب الشات. الباقي بتاع الاضافات، الدباب بتاع الاضافات عندك هنا لون المسجات، الضغط عند الفقاعة. ملناش دعوة بكل ده. عندك هنا متهنكش لما تكتب في الانتري، عرض الوقت الافتراضي، عرض وقت المسج بالتفاصيل. تمام. الحاجات دي كلها اللي احنا شرحناها برضو. عندك اضافات التشفير بقى قلب اخوك. تعالى حل كامل للكراش. تمام. متهنكش بنسبة 75%، متهنكش كراش كول، متهنكش لوكيشن، متهنكش كونكتات. كمل يا حب. متهنكش كونكت 41، ما تاخدش لاج شات، ما تاخدش لاج شات. حل كل الكراش دي لو فعلتها النسخة ما تاخدش منك كراش خالص. ما تاخدش كراش شتات دي برضه لو فعلتها مش هتاخد كراش شتات. ما تاخدش كراش شتات برضه، ما تاخدش كراش شتات برضه تاني. هتخلي النسخة تستقبل اي حاجة عامة وكده. هيقف استلام الصور الرسايل دي لو فعلتها مش هتستلم ولا الصور الفيديوهات ولا الريكوردات ولا كله، مش متهنكش. حل كراش الواجهة فعلها عشان ما تاخدش كراش في الواجهة. تمام. دي بس خلي بالك يا اسطى في الأخيرة دي، في اللي قبل الأخيرة دي راحت فين؟ دي لو فعلتها مش هتستقبل ولا صور ولا رسايل ولا أي حاجة عامة. تمام. إضافات تانية عندك ريب ثابت في الشات، ده الاستوريات كلها دي لو فعلتها بيمسح كل الاستوريات. تمام. تذكر ايفون ده يا اسطى، شفت الدايلوج لما تكتب مثلا في كلمة كيمو الحاكم وتبعت تلاقي الكلمة راقدة زي ما هي مبتتمسحش. تمام. عرض عدد المسجات بالكامل دي لو فعلت ممكن تعدي كل المسجات بالكامل عشان تمسحها. عكس الرسايل دي لو فعلت بعكس الرسائل عشان تعذره كده وتطير الأرقام. تمام. هنا تمكين توصيف معدل، واختار مكان من هنا. تمام. اللي هو الجيميلات والحاجات دي كلها. المهم عندنا التواصل والاباط زي ما انت شايف كده والحاجات دي كلها. هنطلع برا، عندك زي ما قلت لك النسخة بتظهر معانا بالشكل ده. النسخة رايقة قلب اخوك وحاجة جمدان. تمام. متنساش بس اللايك والاشتراك. عايزينك كده تدعمنا عشان احنا والله العظيم تعبنا اوي في الفيديو ده. وبس كده قلب اخوك، مع السلامة.